algorithme. Dans ce vidéo, on va concentrer sur le syntaxe d'algorithme qui s'écrit sous cette forme. Alors, voilà la forme d'algorithme. Alors, كنبداو أول حاجة l'algorithme و devant هاد l'algorithme كنكتبو le nom ديال l'algorithme. C'est quoi le nom d'algorithme? Le nom d'algorithme كتعني أن هذاك l'algorithme كنعطيو واحد الاسم على حساب لي دوني ديال l'exercice أولا يعني لو نون ديال l'algorithme كيتختلف من exercice لإكزيرسيس. مفهوم؟ دونك نعطيكم مثال. عندنا واحد ليكزيرسيس طالبين منا فيه اننا نعطيوهم الغوريثم كي تريت لا سوماسيون دو دو نومبر. الوغ هنا الالغوريثم غنكتبو قبالتو سوم، يعني سميتو، يعني سميه كتبقى على حسابنا حنا كنعطيو لهداك الالغوريثم سميه اللي بغينا، ولكن تكون كتراعي هذاك ليكزيرسيس، يعني ماشي اوبليغاتوار غتكون صحيحه. فهمتوا؟ يعني كل واحد انا سميتو سوم، واحد سماه سوماسيون، واخا الميم شوز، ولكن يعني كل واحد فاش غيفكر في السميه ديال الالغوريثم. فهمتوا؟ واحد الغومارك، هادو اللي بالنوار ديما كيتكتب هاد لا فورم خصكم تعقلوا عليها، هادو هما اللي كيبقاو يفاريو، يعني ماشي كاع لي زيكزو غنسميوهم نفس السميه، يعني هذاك الالغوريثم غنسميوه نفس السميه، ولكن هنا في كاع لي زيكزو كنكتبوا الغوريثم، في كاع لي زيكزو كنكتبوا فاريابل، في كاع لي زيكزو كنكتبوا ديبي وكنكتبوا فان. ولكن غتقولوا لي علاش الكونستانت ما درتيهاش بنفس اللون؟ حيت انا درت الكونستانت بالنوار بارد. علاش؟ بغيت نقول لكم الكونستانت تقدر تكون تقدر ما تكونش، ولكن حتى هذا كيتكتب. فهمت؟ يعني ديما كنكتبو، ولكن على حساب لي نونسي ديال ليكزيرسيس، لي دوني ديال ليكزو كيفرضوا علينا اننا نديكلاريو الكونستانت ولا لا. نعطيكم مثال. واحد ليكزو اللي نيت غنخدمو دابا عطانا بي اللي حنا عارفين لا فالور ديالها 3.14. الوغ غنجيو هنا ونديكلاريو كونستانت لانيدونتيفيكاسيون، ça veut dire symbole ديال هذاك ديال باردون ديال هذيك الكونستانت، يعني بي. ولكن بويسكو ما عندناش في الكلافي بي، دونك كنكتبو هنا بي اي، داكوغ، ايكالا 3.14. داكوغ. ندوزو ليطاب الثانيه، اولا بويسكو درنا الكونستانت. الوغ ليطاب الثالثه الفاريابل. الفاريابل كنديرو قبالتو l'identification 1 virgule l'identification 2 l'identification 3 etc. و دو بوين تيب ديال هذيك l'identification غنعرفو من بعد شناهي l'identification. غتبدا تبان لكم واحد شويه في ليكزامبل اللي غنديرو دابا، ولكن غنعرفوها مزيان حيت كاينه كاين اكس كي تريتي لي فاريابل. شنو هما لي تيب اللي كاينين، يعني تما غنفهموا لي فاريابل مزيان. داكوغ. الوغ نبداو ديبي. l'instruction 1 l'instruction 2 l'instruction 3 كيكونوا ماشي ضروري انك دير 3 ديال لي انستركسيون، نو، راه تقدر دير 4 5 على حساب ليكزيرسيس. هادو كيفارييو، انا درتهم اون كولور ديفيرون باش نقول لكم انهم كيفارييو، يعني ماشي اي سانتاكس غتبقى تحط فيه هاد الانستركسيون تكتب هاد الانستركسيون، ولكن كاع لي سانتاكس غتكتب الغوريثم فاريابل ديبي فير. والغومارك ان كونستانت كتكون بعض المرات كتكون بعض المرات لا. المهم نكملو. الانستركسيون لي انستركسيون اون جينيرال كيكونوا بإكريغ لير. إكريغ لير غنعرفو مزيان كيفاش، غنعرفو مزيان في ليكزامبل. الوغ فان، ملي كنساليو نديرو فان. هذه هي ستركتور ديال الالغوريثم.
اللي ديما هكا عقلوا عليها هكا بهاد الصوره صافي غتمشيو مزيان. دونك on va passer l'exemple. alors ها هو l'exemple نقراو l'énoncé ديال l'exemple. écrire un algorithme qui demande à l'utilisateur une surface de disque. يعني قال لنا l'exemple اننا نكتبوا ليه واحد الالغوريثم كيطلب من l'utilisateur يعطيه surface de disque. هما عطيك واحد l'exemple ديال دي ديسك، يعني اللي كيبقى فاريي في الديسك هو الغيون. احنا عارفين هو عطا لينا بلا ما نحتاجو نكونوا عارفين الريلاسيون ديال surface S égale à PI fois R fois R. هذه هي الريلاسيون ديال surface. يعني باش نكالكوليو اون surface كنخدموا هاد الريلاسيون. قلنا درنا PI ما درناش بي حيت ما عندناش في كلافي عادي. رمزنا لها PI كي ايكالا 3.14. داكوغ، يعني ليكزامبل مفهوم. خصنا نصايبوا واحد الالغوريثم عادي كي طلب من ليوتيليزاتور انه يعطيه سيرفاس دو ديسك. دونك ندوزو للريبونس. الوغ هاي الريبونس تبعو معايا ايطاب باغ ايطاب. غنديو الغوريثم. الوغ عندنا قلنا ديما كنحطو الغوريثم لو نون ديالو سميناه سيرفاس دو ديسك. علاش سميناه سيرفاس دو ديسك؟ حيتاش لينونسي ديال ليكزارسيس باردون حيتاش لينونسي ديال ليكزارسيس طالب منا اننا نكالكوليو سيرفاس دو ديسك. يعني هنا طالب منا سيرفاس دو ديسك نعطيو نكريو باردون واحد الالغوريثم كنكالكوليو بيه سيرفاس دو ديسك. داكشي علاش سميناه سيرفاس دو ديسك. كونستانت كيما قلنا نديكلاريو كونستانت بي اي ايكالا 3.14. باردون هنا كاين ايرور، هنا هاد الفاريابل مكايناش نسيت علاش دارت. دونك فاريابل قبالة الفاريابل كنديرو لاندونتيفيكاسيون اللي هي R و S. يعني شنو هما لي فاريابل اللي غيكونوا في الديبي، يعني اي فاريابل كنديكلاريو هنا هذا واش كنجي نكتبوه هنا. يعني لي الفاريابل اللي غنخدموه باش نكالكوليو سيرفاس دو ديسك. يعني باش تكالكوليو سيرفاس دو ديسك خاصك الغيون ديالها صافي بي اي راها كونستانت غتعطيك سيرفاس. يعني هاد جوج فاريابل على حساب كل غيون. علاش عطاونا هذاك المثال؟ على حساب كل غيون. هاد الغيون صغير عنده سيرفاس صغيره، هاد الغيون كبير عنده سيرفاس كبيره. مفهوم؟ دونك اول حاجه كنديكلارو لي فاريابل دو بوين تيب ديالهم، واش دي زونتيي ريال. نعرفوا لي تيب مزيان. الوغ هنا ديكلاريناهم ريال. علاش؟ حيتاش عندك بي اي يعني 3.14 يعني السيرفاس نقولوا الغيون يقدر يكون اونتي عدد صحيح طبيعي، ولكن هذا سيرفاس نو. سيرفاس تقدر تكون فيها فاصله حيتاش بي اي فيها الفاصله. داكوغ، داكشي علاش قلنا غير نديرو ديبي. اول حاجه غنديرو écrire donner un rayon de disque. donner un rayon de disque. علاش كتبنا هاد لافراز وعلاش درنا هنا écrire؟ بزاف الاسئله كيطرحوا لكم، غنشرح لكم. دونك فاش كنديرو ديبي يعني غنبداو بحال كنصيفطو دي ميساج لهداك ليوتيليزاتور وكنستقبلو دي ميساج. باش تصيفط ميساج كتكتب écrire، يعني كتقول لينا
بهاد écrire انك صيفطتي ميساج. يعني هما بليكزيرسي طلبوا منك انك تكالكولي اون سيرفاس دو ديسك، غتقول لهم écrire تصيفط لهم ميساج وعطيوني واحد الغايون، عطيوني غايون دو ديسك. نتوما ما عطينيش غايون، كيفاش غنكالكولي هاد السيرفاس؟ فهمتي؟ دونك داكشي علاش كنديرو écrire donner un rayon de disque. donner un rayon de disque. تاني حاجة lire. بيسكو صيفطنا ميساج donner un rayon de disque، هذاك الميساج اللي غيوصلنا غيكون هو الغايون دو ديسك. إفو وصلنا هذاك الغايون، يعني هذاك الغايون راه مخبي في لاكاز ميموار. غنعرفو مزيان شنو هي لاكاز ميموار. مخبي في لاكاز مخبي في لاكاز ميموار على شكل ريال، يعني عند هذاك الغايون فالور. داكشي علاش طلبنا من لوتيليزاتور انه يعطينا ان نوم. دونك من بعد ما عطانا الغايون اوتوماتيكمون في عقلنا غنابليكيو الغولاسيون. اوتوماتيك غنابليكيو الغولاسيون اللي كنكالكوليو بها سيرفاس دو ديسك. داكوغ، اللي هي بي اي فوا ار فوا ار افيكتاسيون اس. كنعرفوا من بعد شنو هي لافيكتاسيون، يعني داكشي متسلسل. يعني دوك لي كيسيون هنا تطرح كيسيون شنو هما لي تيب دي فاريابل، شحال من فاريابل كاين هنا. غتطرح كيسيون علاش درنا سهم وما درناش ايكال، هي لافيكتاسيون، يعني هادي اكس اخر. داكوغ، افيكتاسيون اس. غنكتبو ميساج لهداك لوتيليزاتور، نقول ليه لا سيرفاس اي. لا سيرفاس اي ديما لي بارونتيز و لي غيومي توجور. هذا هو السانتاكس. دو بوين اس. علاش خرجنا اس من لي غيومي؟ علاش ما درناش وسط لي غيومي؟ هاد الكيسيون غيكون مطروح في بالكم 100%. علاش؟ حيتاش ولات كوني دون لا كاز ميموار، يعني ولينا عرفنا السيرفاس، راه ابليكينا غولاسيون باش ولات عندها ديك السيرفاس ما بقات مجهوله، ولات معلومه، ولات عندها فالور. الوغ كنخرجوها من لي غيومي، كنديروا لي في لي غيومي داكشي اللي ما عارفينش. اما ملي كنعرفوا واحد الحاجه كنخرجوها من لي غيومي. الا درناها وسط لي غيومي راه غلط. وهاد الغومارك غنعرفوها مزيان في الكور او لا باردون في لي زاكس الماجيين. دونك ملي صيفطنا ميساج كتبنا فيه لا سيرفاس اي ودرنا ديكلارين اس، ولكن نحيدوها من لي غيومي. اتونسيون، اس ولات كوني، خصنا نحيدوها من لي غيومي. دونك هو الالغوريزم سهله ومزيان. نعاود ندير غومارك، هاد الفاريابل ما كايناش باش تكونوا فاهمين. كنديرو بي اي 3.14 فاريابل جو سي با اي تكتبات هكا وما رديتش لها البال. داكوغ، المهم نرجعو واحد بتيت ريزومي للسانتاكس وصافي. هالفيديو سهل. الوغ قلنا سانتاكس تاع الالغوريزم، قلنا كنبداو بالالغوريزم كنديرو قبالته لو نون تاع الالغوريزم كونستانت l'identification égale à la valeur, variable, l'identification égale à la valeur, variable, l'identification 1, l'identification 2, 3, etc. كنديرو type ديالو db، كنديرو les instructions écrire, lire ou fin. d'accord. عقلو على هاد السانتاكس مزيان حيت غينفعكم. et bonne chance.